التستوستيرون، ال king نتاع ال kings نتاع les hormones الكل. في épisode ال bulking guide تاع اليوم باش نحكيو كيفاش تطلع التستوستيرون بطريقة طبيعية وبطريقة فعاله. يقول قايل اش دخل التستوستيرون في ال bulking؟ كي نقولوا bulking نقولوا muscle growth، الواحد يزيد masse musculaire، يزيد يقوي روحه وكذا وكذا. وراهو التستوستيرون عنده علاقة directe بالشيء هذا. الجماعة اللي تزرق في stéroïdes، تستوستيرون و trenbolone وكذا، فاش قاعدين يزرقوا؟ يزرقوا في testo. Donc التستوستيرون راهو حاجة مهمة على الاخر باش تزيد ال masse musculaire نتاعك، مهمة قد l'entraînement والماكله بيدها كان مش اكثر. Donc باختصار شديد، قد ما يكون عندك testo اكثر قد ما تكون سهل الحكايه، ال processus انك تبني muscle وانك تولي اقوى. وقت الشيء هذا تستوستيرون اكثر معناها énergie اكثر، معناها recovery اسرع، صوتك اخشن، شعر في وجهك خير، mood نتاعك خير، اي حكاية في حياتك كراجل باش تكون خير. Donc تبع الفيديو للاخر، اليوم باش نعطيك الزبدة نتاع الزبده، مانيش نبيع لك حكاية ندرا كيفاش نقول لك يجي خذ وذي طلع لك التستوستيرون 200% وندرا شنو. لا، اليوم باش نعطيك الزبدة نتاع الزبدة based من ال expérience نتاعي، كيفاش طلعت التستوستيرون نتاعي من 300 نانوغرام ل 725 nanogrammes in no time. برسمي حكاية 4 5 شهور، juste زدت حكاية في style de vie نتاعي، حسنت l'hygiène de vie، تك تك من 300 ل 725 nanogrammes. Donc المعلومات اللي باش نعطيهم لك based من ال expérience و based من les recherches اللي عملتهم. مانيش طبيب ومانيش expert، اما شنو نلوج منه ومنه ونجربها والتجربة عطات معناها. باهي، قبل ما نحكي في اي détail، ثم حكايات في الحياة نتاعك، في l'hygiène de vie نتاعك، كان مش موجودين ما عملنا حتى شيء. حكايات هذوما هما ال base نتاع ال base، وكان تزيد اي حكاية اخرى، تاخذ اشواغندا، تاخذ Tongkat Ali، تاخذ اللي تحب عليه انت، ما تزيدش. علاش؟ خاطر ثم حكايات ما اهم برشا اللي هما العرص، اللي هما ال base. عندك النوم، النوم crucial للبناء نتاع التستوستيرون نتاعك. لازمك تاخذ نوم باحسن qualité possible، بيت تبدا ظلمه، 8 9 سوايع continu، ما يدور بيك حد، تبدا دفيان كذا، لازم تحسك ال deep sleep هذيك وتحس روحك رقدت بالباهي، خاطر التستوستيرون كله يتصنع في الليل وانت رقد. وال diet، ال diet نتاعك لازم يكون نظيف، ولازم يكون مش نهار بركة تاكل ماكله نظيفة ومن بعد تفزد. ال diet نتاعك لازم يكون نظيف، السكر والزيوت والمقلي هذوما وندرا شنو وكل حكاية تاخذها من السوبرات، الكيك وندرا شنو، هذاك الكل تنساه. تحب تولي وحش، تحب تولي animal بالحق، لازمك تنساه الشيء هذا، ولازمك تنظف الماكلة نتاعك، خاطر الماكلة هي كل شيء، هي ال base. لازمك تاكل ماكله نظيفه، لازم تاكل ماكله فيها healthy fats. ال fat راهو مهم مش normal البناء نتاع التستوستيرون نتاعك. علاش؟ خاطر فيه كوليسترول الصحي، ثم النوع نتاع كوليسترول مش موضوعنا. لازمك ماكله يكون فيها healthy fats. عندك مثلا المكسرات، عندك العظم الاصفر نتاع العظم فيه healthy fats، اللحم الاحمر، الحوت، ثم fatty fish، هذوما يطلعوا برشا التستوستيرون. وعندك l'anti-inflammatoire و l'antioxydant كيما البصل، كيما الزنجبيل، كيما الثوم، اللي حكيت كيف هناك، هذوما يعاونوا. راهو مش الزنجبيل والبصل بحد ذاتهم يطلعوا في ال testo، راهو الوظيفة نتاعهم هو antioxydant، anti-inflammatoire، ينظف لك بدنك، بالتالي ثم حكاية باش تصير طلع لك التستوستيرون نتاعك. Donc مش هو بالذات، مش واحد يقول لك اقعد ما تعمل حتى شيء وتكيف و vaper و drogue وندرا شنو وارقد ساعتين وخذ زنجبيل تتولي مش normal، تولي waouh. لا، كله حديث فارغ، ثم حكاية additionnelles. عندك hygiène de vie نتاعك مزيانه، تترينا، تاكل كذا، شو تنجم تزيد؟ نزيدو شوية زنجبيل، نزيدو شوية بصل، نزيدو شوية ثوم، هذوما des antioxydants، anti-inflammatoires، باهيين يطلعوا ويعاونوا، اما شنو ماهمش هما ال produit magique، ماهمش stéroïdes في الاخر. Donc اللي يقول لك راهو حلبة وندير شنو testo وعسل وكذا، راهو هذوما تابعين ال healthy lifestyle، تابعين ال diet اللي هو اهم حكاية. Bon bien sûr مع النوم، مع l'hygiène de vie، اليوم هم مش normal، هذوما التابعين ال healthy lifestyle، اما ما همش هما ال base اللي باش يطلع لك التستوستيرون نتاعك. هذوما حكايات additionnelles. كي نقولوا healthy diet معناها راهو فيه عسل، راهو فيه زنجبيل، راهو فيه عظم، donc ماكله نظيفة و même temps عندك حكايات تركز عليهم اللي هما antioxydants، anti-inflammatoires، healthy fats. لازمك source نتاع كوليسترول صحي و healthy fats باهي. نعطيك exemple مثلا، يقول لك علاش هو العسل هذا يطلع تستوستيرون مش normal. هو لا، العسل بحد ذاته ما يطلعش testo، اما شنو عندك الميلاتونين، العسل يطلع شوية في الميلاتونين. Donc قبل ما ترقد تاخذ مغرف عسل ترقد بالباهي. ميلاتونين شنو هذا؟ هذه حكاية تخليك ترقد بالباهي، تخليك تدخل deep sleep اسرع وترقد خير. Donc عبارة عن خديت مغنيسيوم الحكاية كيف هناك. Donc هكا علاش العسل يطلع، يقولوا يطلع تستوستيرون، اما في الاخر ما عندوش علاقة directe بالتستوستيرون. ديما راهو ال diet en général عنده علاقة indirecte بالتستوستيرون، كيما الاشواغندا وال Tongkat Ali والمورينجا، هذوما حكايات. Additionnel، ما عندهمش علاقة directe، ماهيش molécule نتاع تستوستيرون حاضره تنجكتها في بدنك، مش كيما ال TRT، مش كيما l'Anavar، مش كيما كذا. Bon، ما نفهمش فيهم برشا الحقيقه، اما بعاد على بعضها. الاشواغندا تونغاتالي تحفز التستوستيرون، تحفز التستوستيرون باش يطلع. مثلا طيح لك في الكورتيزول اللي هو tout ce qui est stress وندري شنو، هذاك نحكيو عليه من بعد. مثلا شو اسمه تونغاتالي تطلع في الليبيدو اللي هو ال sex drive نتاعك وال performance sexuelle، وبالتالي باش يطلع التستوستيرون. Donc méthode صغيرة و simple باش تعرف كيفاش تكومبوزي ال diet نتاعك باش تطلع التستوستيرون. شوف حكاية فيهم healthy fats، هذه ال number 1 priority نتاعك. حكاية فيهم healthy fats، كوليسترول صحي. شوف حكايات des antioxydants، anti-inflammatoires، تنظف لك بدنك. واي حكاية باهيه لل blood flow راهي باهيه للتستوستيرون والليبيدو نتاعك، تولي وحش و animal وندرا شنو. حكينا على ال diet، حكينا على النوم، تو نحكيو على l'hygiène de vie en général. لازم تكون حياتك ما فيهاش برشا stress، راهو stress يقتل، يدمر التستوستيرون نتاعك. علاش؟ خاطر يطلع الكورتيزول، والكورتيزول عكس التستوستيرون. مش كيما مشي بالهم العباد انه الاستروجين هو عكس التستوستيرون، en tant que الكورتيزول هو عكس التستوستيرون. Donc لازم تبعد على stress وتكسير راس والشخص le plus maximum. OK، رانا باقي بشر ونعيشوا في مجتمع في عباد وكذا، ما نجموش نهربوا 100%، اما شنو نجمو نبعدو le plus maximum. انت حاول واش عليك، حاول ابعد على stress. ثم حكاية نحي stress انت و les activités نتاعك. مثلا واحد يمشي يصطاد، مثلا واحد يطلع مع اصحابه، كل واحد كيفاش عنده طريقه نتاعو باش ينحي stress، هذه ترجع لك ليك انت. مفيد ال but نتاعك انك تبعد على stress le plus maximum. نجم تمشي تصلي، نجم تمشي تصطاد، نجم تعمل méditation، كل واحد وجوه كيفاش. المفيد هذاك هو ال but نتاعك. باهي، هذوما 3 main things برسمي، هذوما هما الزبدة نتاع الزبده. اللي يقول لك اي حكاية اخرى راهي OK تنجم تطلع possible، اما من غير هذا يدي كي تطلع للسماء وتهبط، لا تطلع ولا تعمل حتى شيء. تنساش تبعث فيديو لاصحابك تنفعهم بهم، وهكا نكون كملت الفيديو. Peace. حارسه الذي لا يبشر.